السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله غنعطيكم احسن حلوه ممكن لكم تجربوا ديال النهار الكبير، وفي نفس الوقت راه تتقام اقتصاديه، واهم شيء سهله ماهله في التحضير ديالها. غطبقوا الوصفه بعينكم مغمضين. فهنا كل شيء غادي نخدموا في الهاشور، خصوصا المقادير الاولى. فاحتاجيت هنا 125 غرام ديال الزبده. هنا كانت في الثلاجه من قبل، ما احتاجيتش هكا نخرجها من قبل باش تذوب اولا باش ترخى. صافي هنا قطعتها درتها في الهاشوار. غنزيد عليها كاس ديال السكر سنيده. هنا غناخذ العبارات بالكاس ديال العنبه، حتى نخلي لكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. درت عليهم سكر الفاني حساب هكاك 8 غرام، كان حتى الفاني سائل تقدروا حتى هو ديروه. وطحنت هنا كلشي مزيان مزيان، داك السكر تيطحن مع ديك الزبده حتى يولي على شكل كريمه بهذا الشكل هذا. عاد غنزيد نص كاس ديال الزيت. فهنا هاد القياس اللي عطيتكم غير نص ديال العجنه. الا بغيتوا العجنه كامله فمن طبيعه الحال تضاعفوا المقادير، اي حاجه ديروا منها جوج الحاجات. زدت عليهم معلقه صغيره ديال نكهه الناطه، وحبه وحده ديال البيض، وغنزيد جوج المعالق ديال الحليب المجفف. الا ما كانش عندكم تقدروا تستغناو عليه وديروا غير شويه البسكويت، طحنوه مزيان وتغربلوه وتزيدوه، راه تيعطي واحد النكهه اللي تتجي روعه بزاف. عاودت انا طحنت كلشي مزيان حتى يولي داكشي كريمي بهذا الشكل هذا. ففي هذه المرحله هذه راه ما تياخذش منا واحد المجهود اللي هو كبير، باش كلشي تيتخلط وتيتطحن مع بعضياته مزيان، باش في المرحله التاليه ما تنحتاجوش ندلكوا العجينه، باش هكا تيجينا داك الصابلي ولا اي حلوه تتقلص في الفران. راه سببها هو داك التليك وكثرت الخدمه فاش نجيو ندخلوا الطحين. وبالنسبه حتى الطحين اللي تستعملوا فمن الاحسن يكون خاص بالحلوه، باش هكا تضمنوا ان النتيجه غادي تصدق لكم 100%. فالدفعه الاولى درت فيها جوج الكيسان ديال الطحين، حتى جمعتها وتنجمع غير بالاطراف ديال الاصابع، تنحاول هنا ما ندلكش. عاد زدت الكاس الثالث صافي، وتنبقى نجمع غير بشويه بشويه حتى تندخل داك الطحين كله. راه ما تتاخدش شي مجهود اللي يكون كبير، وفي نفس الوقت تنخلي يد وحده ناشفه باش هكا تنقيس العجينه، باش نشوفها واش مازال خاصها طحين ولا بركه. وكاخر دفعه زدت هنا نص كاس، اللي في المجموع كانوا 3 ديال الكيسان ونص. ضروري خاص العجينه تجيكم على هذا الشكل هذا، تتجي مرمله من الداخل، ما خاصهاش تكون مطاطيه بحال العجينه العاديه، باش هكا تضمنوا داك الحلوه ديالكم تتجي بنينه وفتيه، وفي نفس الوقت تبقى محافظه على ديك القرمشه ديالها. وضروري ما تخليوها ترتاح. فانا هنا راه خليتها ارتاحت تقريبا ديك نص ساعه في الثلاجه حتى ارتاحت على خاطرها. عاد غادي ندوز نسرحها ونخدمها. هنا فرشت ليها بلاستيكه ولا ديروا ورق الزبده بحال بحال، وغادي نسرحها غير بالمدلك. وكانوا جاوني بزاف ديال الاسئله على الصابلي واش ندوزو في الماكينه. فلا، راه ما تندوزوش في الماكينه نهائيا، غير هكا تنسرحو غير بالمدلك. وتنحاول تجيني ديك الطبقه يعني كلها متساويه. داكشي علاش ندير البلاستيكه، فراه تتساعد بزاف بزاف في الخدمه ديالو. هنا فسرحته تنخلي السمك ديالو رقيق، خصوصا الا كنت باغا نلصق جوج ديال الحبات. اما الا كنت بغيت ندير غير حبه واحده فراه تنخلي شويه غلظ من هكا. المهم في هذه المرحله هذه تقدروا تستعملوا القطاعه اللي بغيتو. انا استعملت هذا المربع هذه، كيف شفتوا في اول الفيديو راه تيجي داك الشكل تيحمق في الشكل ديالو، تيجي الصراحه منخوي. صافي هنا تنحيدو بكل سهوله، وحتى ديك البلاستيكه راه تتعاون بزاف باش داك العجينه دغيا تتهز من بلاصتها، وكذلك حتى الشكل ديالها تيبقى مقاد، ما تيتجبد، ما حتى شي حاجه، ما تيديفورماش. بالنسبه لداكشي اللي تيبقى تنعاود نردو بديك البلاستيكه، يعني ما تنحتاجش ثاني نقيسو بيدي، وتنعاود نسرحو وتنعاود عاوتاني نقطعو. فراه ما تيوقع ليه حتى شي حاجه، ما تيتقلص ما والو. هنا درتهم في الطاوه ديال الفران. هنا ما تنحتاجش نبعدهم بزاف لان ما فيهاش الخميره، ما غاديش يتنفخوا. صافي وتنطيبهم. بالنسبه للوز ايفيلي حتى هو درتو حدايا يتحمر باش غادي نزوق. الا ما كانش تقدروا ديروا اللوز كونكاسي، تقدروا ديروا الكاوكاو، اي حاجه بغيتوا تزوقوا بها تقدروا تطبقوا بها الفكره. هنا بالنسبه للشكلاط، اول حاجه غادي ناخذ الشكلاط الابيض، استعملت هذه النوعيه هذه. غادي نقطعه في واحد الجبانيه وغادي نزيد عليه غير شويه ديال الزيت. فهنا صورت لكم بالنسبه للناس اللي تيتقطع عليهم، انا هذه هي طريقتي فيه،
وراه عمرو تقطع عمرو خسر. درتو هنا في حمام مائي، حطيت ديك الجبانيه على داك البخار وتنبقى نحرك مع التحريك المستمر حتى تيذوب وتيولي سائل على هذا الشكل هذا. غادي نطبقها حتى على الشكلاط الكحل اللي انا ضروري تنخلط جوج ديال الانواع في اي حلوه استعملت. تندير الشكلاط الحلو يعني ديال الحليب وتنخلط معاه حتى الشكلاط اللي تتكون النسبه ديال الكاكاو ديالته عاليه، باش هكا تيعطي واحد اللون وفي نفس الوقت دغيا تيقبض راسو، تيجي حتى المذاق ديالو زوين. وهنا كانت الكميه ديال الصابلي صافي طابت، تيجي محمر بهذا الشكل هذا مذهب، وحتى الشكل ديالو راه ما تيتقلص ما حتى شي حاجه، تيبقى قد الطابع باش طبعته. فهاد الطريقه هذه راها مضمونه ناجحه 100%. الا عمركم كاع جربتوه غير جربوه، انا متاكده غينجح لكم، ما غاديش يتنفخ وفي نفس الوقت ما غاديش يتقلص فاش غادي يطيب. فهنا بالنسبه باش غادي نلصق احتاجيت 3 المعالق كبار ديال الناباج، وغنزيد عليهم حساب هكاك معلقه ونص ديال الجليكوز. اما الا ما كانش عندكم فتقدروا تعوضوه غير بالكونفيتور، تزيدوا عليه طريفات ديال الشكلاط وديروا هكا كيطيب حساب 4 دقائق 5 دقائق صافي وتتلصقوا به، تيجي واحد التلصيقه اللي زوينه وفي نفس الوقت راه تكون حتى بنينه. هنا صافي بعد ما ذوبتها على العافيه حتى شويه دفات، عاد غادي ندوز هكا نلصق بها الصابلي. هنا تندير كميه ما كبيراش بزاف صافي وتنلصق دوك الحبات، راه دغيا تتشد في راسها وفي نفس الوقت تتلصق مزيان، ما تيتفاوتوش الحبه على الحبه. صافي هنا اول حاجه غادي نلصقهم كلهم بهذا الشكل هذا، موراها عاد غادي ندوز باش نزين. بالنسبه للتزيين تاني غير بداك الناباج والجليكوز تندهن النص ديال الحبه ديال الصابلي، تندير فيها داك اللوز ايفيلي بعد ما حمرتوش بزاف، خليته غير مذهب باش هكا تيجي داك الديكور ديالو زوين. ما تفوتوش فيه التحمار الا استعملتوه، كيف قلت لكم الا ما كانش اللوز ايفيلي تقدروا ديروا اي نوع ديال المكسرات بغيتو اولا متواجد لكم. صافي هنا النص الاخر ديال الصابلي حتى هو تنغطسو في الشكلاط حتى ياخذ داك الحجم ديال النصف. بهذا الشكل هذا كيف شفتوا بطريقه سهله، راه ما تاخذش حتى الوقت بزاف وما تتشدش اليد. هاد الطريقه ديال التزيين راه ساهله مالا دغيا تزربوا عليه دغيا تصايبوه راه ما تيتعطلش. صافي هنا فاش نغطسو ضروري هكا ما تنحدو من التحت باش ما يبقاش يقطر، وتنحطو فوق شي ورق الزبده او لا بلاستيكه حتى ينشف على خاطرو، تنحطو الحبات حتى بعضياتهم المهم حتى ينشفوا. وبالنسبه لاخر لمسه غندير هنا وريقه ديال الذهب، غنديرهم هكا في داك المنتصف ديال داك الصابلي، غير هكا علاش كنقيطات تيجيو على شكل واحد الخطيط مذهب، تيجي في الشكل ديالو زوين بزاف. وحتى كاع الا ما كانش راه ماشي مشكل، راه الحلوه راه مزينه راسها الراسه غير بداك اللوز وبداك الشكلاط راه تيجي الشكل ديالها زوين. وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. تبارك الله راه تجي 40 حبه. درت هنا 20 حبه ديال الصابلي البيض و20 حبه ديال الصابلي ديال الشوكولاط كحل. اهم شيء في الوصفه كلها فراه هي العجينه، هي اللي تتبقى شي حاجه زوينه وتتجي بنينه وتتقام اقتصاديه. اما التزيين فراه تيبقى على حسب الرغبه وعلى حسب الاختيار. لو وصلتوا حتى لهنا ما تبخلوش عليا من لايكاتكم وارائكم وكذلك تعليقاتكم. ولا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. ما تنساوش قبل ما تخرجوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا باي جديد، ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده. السلام عليكم، خليتكم على خير.